عدنا شفنا لا بروميير بارتي لانتروداكسيون شنو هو الفوركس. دابا نشوفو لا دوزيام بارتي اللي علاش الفوركس، و بيان سور كاين بزاف ديال المزايا في الفوركس تريدينغ، ونشوفو هنا علاش لي تريدرز كيختاروا هاد المارشي هذا اللي هو المارشي ديال الفوركس لو بلو غران مارشي فينونسيي او موند. اول افونتاج هو با دو كوميسيون ني دو فري. لا ملي كتنزل الفلوس، هي ملي كتعمل ديبوزيت كتنزل الفلوس في الكونت ديال التريدينغ، اولا ملي كتسحبهم، ملي كتعمل الويدرو كتخرج فلوس الارباح ديالك. بيان سور تقولوا لي شنو الربح ديال هاد لي بروكر، هاد لي بلاتفورم ديال التريدينغ؟ غنقول لكم الربح ديالهم هما كيربحوا من السبريد. السبريد هما لي كود ترانزاكسيون. كود ترانزاكسيون فريمون كيكونوا طايحين بزاف، كيوصلوا ماكسيموم ما كيفوتوش 0.1% شاك ترانزاكسيون، و كيقدروا يهبطوا حتى ل 0.07%. وبيان سور هاد لي كورة ثمن بزاف طايحين، و سا ديبون ديال لي بوزيسيون ديالكم. كانت لا بوزيسيون ديالكم كبيره بزاف، يا مبلغ كبير، راه كتنزل حتى 0.07%. كانت بوزيسيون ديالكم ديال التريد ديالكم شويه طايحه بواحد البودجي اللي هو موين، كتوصل 0.1% وما كتفوتهاش. هذا ان مارشي اوفر 24 heures sur 24 ديما مفتوح. هذا من الافونتاج الناس اللي باغا تساهم في التريدينغ بارت تايم، زعما عندهم الخدمه ديالهم وفي اوقات الفراغ ديالهم اللي يكملوا في العشيه ولا هذاك. الفوركس راه مفتوح 24 heures sur 24 في الصباح، في وسط النهار، في العشيه، تعملوا التريدات ديالكم في الليل وتنعسوا عادي. راه المارشي راه كيبقى مفتوح 24 heures sur 24. وبطبيعه الحال هاد المارشي ديال الفوركس كبير بزاف، يعني ماشي شي مارشي اللي كتحكم فيه اونتيتي وحده اللي نقدروا نقولوا تقدر تكون مانيبيولاسيون ولا شي ترافيك. لا، المارشي هاد المارشي الفوركس كيتحكم فيه العديد من لي زونتيتي، وصعيب و امبوسيبل حتى شي حد ما يقدر يتحكم فيه. دونك با د مانيبيولاسيون. الوغ دونك ليفي دو ليفي بلونجلي ليفريج، نسميوه حنا ليفريج. بيان سور هاد الكور ديالنا كامل كنشرح لكم بالدارجه بالفرونسي، لونجلي لي مو تكنيك اللي نستعملوهم راه سي اون اونجلي. الوغ باش الفوركس بان بودجي اللي هو صغير بزاف كيمكننا كونترولي واحد لاصوم كبيره غراس او ليفي ليفريج اللي باش هذا هو ليفي اللي يخلينا نحققوا ارباح كبيره. مثلا هنايا باغ اكزومبل ان بروكر فوركس propose un levier de 10 cela veut dire qu'avec 100 اورو دو بودجي نقدر نشبر واحد البوزيسيون ديال 1000 اورو. راه كاين شي لي بروكر لي بلاتفورم ديال الفوركس اللي كيوصل الليفي ديالهم حتى 1000 بور واحد. عملوا الحساب 100 اورو كتشبر بوزيسيون ديال 100,000 اورو. ولكن ما نساوش الليفريج سلاح ذو حدين، كاين سون ريسك مانجمنت راه تقدر تخسر خسارات كبار كيما تقدر تربح ربحات كبار. دونك ديما مانجمنت دو ريسك مانجمنت راه كاين لا ليسون ديالو اخر الكود. الوغ ليكيديتي، حيت المارشي ديال الفوركس كبير بزاف، 5 تريليون دولار في النهار، لا ليكيديتي ديالو اكستريم بزاف، وهذا واحد لافونتاج كبير. هذا كيعني انه في لي كونديسيون نورمال ديال المارشي غير كليك راه نقدروا نشريو ولا نبيعو. جامي البوزيسيون ديالنا ديال شي تريد كتبقى ستابل ولا فيكس 1.1، دايما يا اما طالعه يا اما هابط. وبيان سور تقدر اوتوماتيكمون لا بلاتفورم دو تريدينغ تعملوا لا ليميت ديال كتسماو ديال تيك بروفيت، يعني ملي يوصل الربح توقف اوتوماتيكمون لا بوزيسيون كتشد، اولا ستوب لوس. ستوب لوس ملي كتوصل واحد النيفو د الخساره باش ما كيتهرسلكش، ما كتخسرش كاع لو بودجي ديالك. دابا كملنا هاد لابارتي ديال علاش الفوركس، بوركوا الفوركس. ندوزو لابارتي لا تروازيام بارتي اللي هي اسونسيال، هي
كيفاش كومون تريدي لو فوركس.